انت ايه يا ده ايه الوجبه دي انت مش شايف حد غير نفسك في الكون ده ولا احنا الاربعه ولا ده ايه انا مش فاهمه يعني هنقطعها ولا هنعمل فيها ايه لا هو فاهمني استنوا دي بص عليا ده دبل وصوص البيري بيري انت بقشش علينا انت اختنيت يا محمد دفعت زياده كام بقى دبل هارد بيري بيري هيولعها اتصل على 19066 او حمل التطبيق